سيدي الدار غتريبه غنخرج لكم بركه الزلقه. الله يشوف الحيط دخلوا الماء غيتفتك علينا درك. انا قلت لها نخرج على الزلقه نبرك فيها كل شيء ورا رشاد كدير على الحيط ورا كل شيء وكاك صح حنا فاتك من اللي كنقولوا حنا وصلنا تحسي براسك ما طايحك عطيتي وديك السيده احنا خايفين من غنمشيو راه ما عندناش احنا مشوايب كاملين دركو عندنا تيدالي ماشي حتى هذا الشيء اللي تتعاني فيه. قلنا انا نفوق عشان غربي لا كل سيري راه في شغل مسكينه مرا كبيره كتبكي شو داري لك ساكنه في الدار راه كان مخصمين خاصو يطلع فوق كبير.